النهارده هنروح القاهرة ونقضي يوم حلو جدا هناك. يلا بينا، تعالى نشوف هنعمل ايه في اليوم ده. أول حاجة خدنا القطر بتاعنا من المحطة اللي احنا منها، اللي تقريبا 3 ساعات أو ساعتين ونص للقاهرة. وهنا واحنا في طريقنا للقاهرة، وأول ما وصلنا قررنا أول حاجة نعملها إن احنا نروح الأهرامات. فكان لازم نركب المترو الأول وبعد كده نغير نركب أي عربية. لما وصلنا الأهرامات كان زحمة جدا، فقررنا للأسف إن احنا مش هندخل. قررنا بعد كده نروح المتحف المصري الكبير، واللي كان نفسي جدا أروحه. والمتحف من بره كمان كان شكله تحفة جدا. واللي انتم متعرفوش كمان ان المتحف المصري الكبير ده، يعني كل اللي احنا هنشوفه جوه دلوقتي ده افتتاح جزء منه، وان الافتتاح الكلي لسه ما فتحش لحد دلوقتي. وهنا بقى احنا اشترينا التذاكر. وكمان خليكم عارفين لما تروحوا المتحف المصري الكبير لازم تخلوا معاكم فيزا، لان التذاكر كلها بالفيزا، مفيش كاش خالص. Come to Egypt! تعالوا يلا بينا نشوف المتحف من جوه، واللي بجد صدمنا كلنا. We are Egyptians, the grandchildren of the pharaohs. We came from the land of او عرض عاملينه في المتحف كان حلو جدا. نلف كده.
المتحف المصري دلوقتي فيه 12 قاعة، وال 12 قاعة دولت فيهم ما يضم أكتر من 100,000 قطعة أثرية. Mach ein Foto für die Brüder. So Leute, herzlich willkommen bei uns in diesem ägyptischen modernen Museum. Das ist die größte neue Museum. Es wurde letzten Februar geöffnet offiziell von unserem ägyptischen Präsident Abdel Fattah al-Sisi. Wir bedanken ihn für diese schöne Museum. Der hat die alle ganz übliche Sehenswürdigkeit von der ganzen Welt und auch hier von Ägypten gesammelt. In dieses klimatisierte Museum, wo wir haben alles kostenlose Toiletten, wir haben kostenlos Wasser bekommen. Die Leute sind nett und qualifiziert, die sind professionell. Die haben alles für uns kostenlos erklärt. Und wir bedanken euch, die ägyptische Regierung. Shukran, Habibi. Was dann? Das war eine richtige schöne Zeit hier. Wir verbringen die Zeit hier mit den Leuten. يدل على الطرب والمزيكا والغناء، يعني هم تفننوا في كل حاجه، كل حاجه، الطب والفن Sì, Ramadan era difficile. So you chose Egypt as your next travel destination. This country is famous for its pyramids, mummies, pharaohs, and monuments. It's the first thing that comes to mind when you think of Egypt and its culture. Do you want to know what else is in Egypt besides the pyramids? Stay with us and learn a little more about this beautiful country.
المتحف جميل جدا جدا جدا، ومهما وريتكم فيه مش هيخلص زي ما انتم شايفين كده. فبجد ما تضيعوش الفرصة دي، لو انت رايح مصر قريب لازم تزوره، كنت عربي او اجنبي او من اي جنسية، بجد ما تضيعش الفرصة دي ولازم تزوره. To my friends who are flying to Egypt soon, you must visit this museum. An meine Freunde, die bald nach Ägypten fliegen, ihr müsst dieses Museum besuchen. Bruder, du musst. Obrigado. بلدنا أمانة في إيدينا، نعليها مدام عايشين، نعيش فيها سنين وسنين واحنا مطمنين. بلدنا أمانة في إيدينا، نعليها مدام عايشين، نعيش فيها سنين وسنين واحنا مطمنين. ما شربتش من نيلها، طب جربت تغنيلها، جربت في عز ما تحزن تمشي بشوارعها وتشكيلها، ما مشيتش بضواحيها، طيب ما كبرتش فيه، ولا ليك صورة عالرملة كانت عالشط في موانيها. دور جوا تلاقيها هي الصحبة وهي الأهل، عشرة بلدي بتبقى نسيانها عالبال مش سهل، الناس اللي إنك فيها مش وحشك ولا غبت عليها، بس اللي مجرب وفارقها في الدنيا ما في. وبعد ما خلصنا المتحف قررنا نروح ناكل. انا وصاحبي المصري كان في اكلات مصريه كتيره نفسنا فيها. رحنا اكلنا كشري، وبعد كده رحنا اكلنا شاورما لحمه، وكمان اكلنا شربنا عصير قصب. واصحابنا التانيين راحوا اكلوا اكل تاني فاست فود كده. بحب كشري ابو طارق، احب كشري ابو طارق، بحب كشري ابو طارق، بحب كشري ابو طارق، احب كشري ابو طارق، اكمنه 100 100 بالعدس والمكرونه والشطه والتقليه. كده بقى خلصنا، فالليل دخل، قلنا نطلع على وسط البلد ونتمشى في الشوارع الجميله بالليل. الشوارع حوادايا الحب فيها، وحوادايا عفاريت. اسمعي يا حلو لما رحنا ضحكت. بقى قعدنا على كافيه عامل اجواء مصريه جميله جميله جدا زي ما انتم شايفين. قعدنا نلعب.
الجميل وجولتنا الجميلة في القاهرة خلصت، واشوفكم في فيديو جديد في بلد جديدة في مدينة جديدة. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، غنوة حلوة وغنوتين حلوة يا بلدي، أملي دايما كان يا